بسم الله ما شاء الله، توفيق من الله. بسم الله ما شاء الله، تاريخه بالاسم. دي عايزه امكانيات يا عم وليد، دي عايزه امكانيات. هي عيبه واحده بقى. تعالى يا احمد. تعالى ما كنتش بالي. تعالى يا عم عبده هنا، تعالى يا عم عبده هنا، وخش يا احمد جوه. عم عبده نعم. تعالى هنا والنبي عشان الراجل يصور. حاضر يا عم، انا باخدني في الصوره، ما الصوره دي اللي جابتني وجع القلب. حد قال لك؟ انا بقول له يا زلمه والله طلع كده صينيه واحده صينيه. بص بقول له ايه؟ بقول له البضاعه دي اللي عندكم انت هو تطلع عليك الحساب، انت هو المهم احنا نعمل لا انت وهو عشان انت مش غير حاجه، انت وهو بص انت وهو قول لي حاجه عبد قلبي. قول له بص الشغل ده ها، بص يا حاج عبده، بص الشعير عامل ازاي عشان تقول لي عم عبده كان بيقول له والله العظيم هو حر بقى، ما ممكن اوريك الصوره دلوقتي هنا خالص، مختلف عن هنا خالص، وهناك الشغل هناك كمان. يا عم في زرعه طلع منها حاجه وخذوا اللي جنبيه واتكلمنا فيه وده فين وبين المرقص عندنا على احمد